Bonjour. واش نفيلمي؟ معليش في يوتيوب ها؟ لا لا. هيا ما نفيلمي راه. هاي صح. واش ça va؟ Bon، السلام عليكم l'équipe، الناس اللي يتفرجوا فينا، واش راكم؟ ça va؟ لاباس؟ Bon، ندي شويه، ندير لك شوية الميكرو نهضر شوية معليش. هادي على بالي بلي ما تطلقهاش. هاي صح. Bon، في ال vlog تاع اليوم انا اسامة واش راح نديرو؟ راح bon، كيما على بالكم اسامة عنده حانوت يبيع صوالح تاع l'informatique et tout. عيط لي باش يفيلمي واحد الصوالح عنده، وانا عندي les lumières وعندي ديكور في الدار وعندي، bon، عندي lumière، décor ça compte pas. قلت له علاش ما تجيش تورني عندي parce que عندي les lumières. ومن بعد دوكا جاتني idée كي راح يفيلمي، قلت علاش شغل كاع واش راح نديرو دوكا، كيفاش تفيلمي، كيفاش تصور، نبارطاجيوها معكم في ال vlog. نديروها vlog ونصوروا. شوف، pour résumer، شوف انا واش جا في بالي مع الاول، كنت راح نصور les produits وحدي خاطر نشوفهم يديروا ال unboxing في الانترنت، قلت علاه ما نسيوش نديروا كيما هكاك، يبدا واحد يجرب يصور les produits وشغل نتعلم كيفاش نصوروا les produits. جيت راح نصور وحدي، من بعد قلت علاه ما نشوفش واحد un expert عنده ال matériel. حيا ليا. عنده ال matériel وعنده صوالح. نحتاجو ال siège انا قاعد. Bon، ونصور انا وياه، هذه هي. وهكذا هي مليحة ليك، شغل vlog ليه و matière ليه، و même temps بارطاجيو معكم l'expérience كيفاش تفيلمي، كيفاش تريقلي les lumières. Donc تبعوا هذا ال vlog، دوك تشوفوا كاع les étapes. ودوك انا ندير ال GoPro كيما مالف في راسي. ونتكلوا على ربي. شو شريك، ريح كيما ريح هنا ما تشوفش. الزروطه ستوديو. ريح ثم، ريحك تفيلمي، تفيلمي. اه هيا روح فيلمي، تشوف نوري لهم شنو العفسة اللي زدتها. Bon، انا الديكور تاعي l'équipe، شغل هذو les lumières، بصح شنو كان عندي هنايا vide في الحيوطه. من بعد واش درت؟ درت عفسه جديدة، ما تشوف، شوف ها ريحتها، ريحتها ما تشوفش باش surprise. شوف هذه، درت lumière هنا روج باش تضرب في الحيط، تعطي فيه شوية intime، راك فاهم كيفاش. ومن بعد منها زدت لها l'intimité. ايوا، ومنها كاسيتها بال bleu، راك فاهم. هذه بان bleu شوي. تما اعطيني شو كاميرا هكذا. شوف ها عندك، هذا هو الكادر، هذا هو الكادر تاعي هكذا، وانا هنايا شغل ندير بودكاست. خشين خشين. اسمع، هذا ما تسحقوش. هذا هذا ما تسحقوش، هذا ما تسحقوش. او شاد لي غير بلاصة برك ديه. افتح لي غير الباب برك. السلام عليكم. Donc voilà، هادو خاوتي l'équipe، هادو اسمهم les softbox. وهادو هنايا شوف، تعود تخدم lumière هكذا في الحيط، شغل ديما تخبي la source تاع la lumière. هنا في الطابله اللي مخبيها، ها هنا كاين هذا ال spot الاولاني بال bleu وهذا ال spot الاولاني بال rouge. Donc voilà، هذه هي. هنا رانا في الاستوديو تاع زروطه ال podcasteur. شوف نضربو طله خفيفة واش عنده. شوف. خشين ضربت 1 مليون حاطو قدام البتيه، وهذا 100 mille. 100 mille معلي، 100 mille normal. هذا poste، هذه l'exclusivité، تشوفوا من الداخل تاع هذو les lumières اللي راهو دايرهم جدد. هذا des spots اصلا نزيد نشارك lumière. هذيك كنت تصور بكري ولا تاع جدك كان يصور؟ جدي كي كان يدير بودكاست. اصلا تشوف، نزيد نشارك les lumières واحد اخرين. هذا ال LED دايرو باش يضوي تحت الطابله، وهذا هذه دايرها هنايا شغل jeu lumière يكاسي، شغل يضرب من تحت، فاهم؟ ايه. هذا ما كان. Donc voilà، هذو هما. مليحة، وهذو les softbox هذو هما اللي ينفعوا في الخدمة بزاف. هذو ينفعوا. اسمع، راح توريهم، وريلهم وريلهم هنا واش كاين. هنا كاين les lampes، دير les lampes لداخل، de préférence يكونوا بيوضا باش ما تخسرش les couleurs في الكاميرا. Donc voilà، وهنا شوف، عطيني نوري لهم احسن. وهنا تحت الطابله داير LED بال bleu باش يكاسي الديكور شوية chaud تاع الحيوطه وهذاك ال rouge. Donc voilà. زيد هنا. وهذا كنت كبير. هذا انا كي كنت كبير، وهذا الوالكمان تاع جدي الله يرحمه. وهذا الكراطن هذو فاهم. هذا الكراطن عشان دايرهم. Bon، هذا الكراطن عشان دايرهم parce que كي بديت نتورني. كان واحدة تاعي تاع الحانوت. تاع الحانوت. هذو كاع كراطن presque ديتهم من عند. علاش درت هاد الكراطن؟ Parce que كان عندي problème تاع l'écho، راك فاهم؟ صافك تشوف، صافك تشوف، دوك ما كاينش l'écho، نقصتو. كنت كي نهضر شغل هضرتي تعاود. و l'écho شنو؟ L'écho شغل زعما شوف، هذا الصوت يضرب في الحيط كيما هكذا يعاود يرجع، بصح كي يشوف كي يسبع فايس هكذا مخلطين كيما هكذا يتكسر الحس الصوت. هذا العلم راني نوريكم. Donc كثرت هاد الكراطن et tout، علاش؟ باش يروح l'écho. هي général، سمحونا هذا خطا تقني. هي généralement شي يديروا واحد les mousses يجوك شغل هكذا، يجوك شغل مدبين كيما هكا، يجوك شغل كل ماضيين باش الصوت يتكسر. بصح ما صبتش انا هذوك les mousses هذوك، وزيد غاليين، بصح ما صبتهمش في الجزائر، donc درت الكراطن. donc voilà، دوكا راح نبداو نصوروا. سمحونا على الخبيط اللي عندي، ما عندي les travaux في الدار. شوف هذا اللي جبتو. voilà. هذا هو الخرده كاع في les trépieds. لا لا، من تيك انت. باش نحطو فيه التليفون. هذا ال trépied راح نبلاصيو فيه التليفون علاه؟ parce que باش تكون l'image stable، parce que راح نخدموا شغل فيديو، شغل راح على ال produit تاع اسامه، بصح شنو نصوروها غير بالتليفون برك. donc voilà، شغل هذه باش تعطيكم quelques idées كيفاش تقدر تصور فيديو même بالتليفون، راك فاهم؟ t'es pas obligé باش تكون عندك كاميرا. انا بديت ب webcam. فيديو كيف تصور les produits باش تبيعهم ليه ليه. voilà، bon، عندي في الميكرو تاع USB-C برك، وهذه تاع الضوء. اللي يدير unboxing ما عندوش هذه، ما يعرفش يدير unboxing. عباك flower قليتها follower. لا لا، صح، les marques يديروا ال unboxing كاع دايرين هذه. قول والله مليح. جايبين واحدة كيما هذه صغيره. واش اسمها هذه النبته؟ جبت لك هذه نبته ال unboxing. نبتة flower قريتها follower. شابه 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 بزاف كاع. زين، les pieds هنا. oui، هذاك هو، هذاك هو. وانا نكون تحت ويدي يكونوا هاك. وهذا نديروها شغل. ديرها فما، اي والله. دوك هذو نحيهم، هذو نحيهم، هذا بالك نخليوه. واش راح نديرو؟ trépied طلعوا، احكموا en plongée. plongée معناتها شغل plongée، تصور من الفوق. هاك فاهم؟ بعد نديرو des mouvements slider، des mouvements هكذا، شغل دور هكا وهكا. نسلايديو. نسلايديو، فاهم؟ سلايديو. نخليه هذا الاتاري، شكون اللي يشفى له اتاري تاع بكري؟ الاتاري. ها les gamers تاع بكري، ها. قال لك موش game. ها يا l'équipe، اصلا نوريكم عفسه. Metal Gear سكرناه في نهار. في نهار، في نهار يا رب، كنا نلعبوا كل هوايج. l'équipe، شوفوا خالي الضوء، انا ليكم شحال عندي les piles تاع ال son، parce que علاه انا عندي، اصلا نوري لهم ال son اللي نخدم به هكذا باش تكون عندهم idée برك. اصلا نوري لهم، هذا هو ال son اللي نخدم به، هذا يلصق فوق الكاميرا وهذا يلصق عندي ونخرج ميكرو لهنا. هذا اسمه Sennheiser. ال défaut تاعو يمشي ب les piles، بصح بزاف الناس اللي يخدموا l'image ولا يخدموا في التلفزيون، parce que يخدموا به في التلفزيون، يقول لك les piles خير، parce que علاه؟ باش ما تخسرليش la batterie ونضل نفتح فيه كذا، pile بدل ولصق تربح ربح. normalement ال plan راح يكون كيما هكذا فوق طابله، شو c'est artistique، راك شايف؟ voilà. يا اسامه، ما وريتلهمش fond vert. هذا fond vert هذا اللي دايرو على باش تنكريستي روحك باش تاع حوايج. مثلا كون نكون واقف هاك. بعد ديروا رايا نيويورك، شغل راني. اسنى شو، اسنى شو، اسنى شو، دقيقه، ريح كيما راك، ريح كيما راك، هكذا هكذا، راك شايف كيفاش؟ ريح كيما راك، ها avancer تشوف شوية هكذا، تشوف فيها مورا ال vert 1 2 3 طب. واش راك حاب يكون موراك؟ نيويورك. هاي موراك نيويورك. دوك زيد، واش راك حاب تكون موراك؟ ديروا خلاص. هاي خلاص، هاي موراك الزبره. donc voilà، هذا fond vert. شغل علاش دايرين vert؟ علاش نخدموا بال vert؟ parce que ال vert ما كاينش في la peau تاع الانسان، هكا ما كاينش la couleur تاعها في la peau، كاين كاع les couleurs sauf ال vert، donc تقدر تبدل ال vert باش تحب. هذا ما كان، نهضر بزاف على بالي. l'équipe، normalement هكذا راح يكون الكادر وهكذا. واش راح ندير؟ شوفوا لهنايا، شغل نبدا نزغد l'image غير بشوية برك باش تعطيك زعما un mouvement smooth وشبابك، شغل يمشي كيما. donc voilà، donc حبينا نصوروا غير بالتليفون باش تشوف باللي بالتليفون تقدر تصور، ماشي لازم. تما هاد la vidéo شغل من بعد كي تشوفوها تاع ال produit هذا، شغل مخدومة غير بالتليفون وشوفوا la qualité. وكمرحله الاضاءه، la lumière. دوك نخدموا، لازم نخدموا lumière. انا واش راني حاب ندير؟ l'idée اللي راه في راسي، بال softbox تقدر diriger la lumière، حاب نخبط نص بال lumière ونص يكون هكذاك شغل شوية sombre باش تعطيها effet كيما هنا. شوف لهيك، شغل شوية حمراء ونص شوية sombre، c'est beau. شوف هاك تشوف la lumière. صح، هذه هكذا. من بعد هذه ال sombre كيفاش راح نديرها؟ من هكذا نسيي نخبطها بشوية lumière à peine، فاهم؟ هاك تشوف فيها هاك، je pense هكذا، استنى تشوف دقيقه، je pense هكا c'est beau، c'est beau، c'est beau، c'est bon. دوك تزيد تبان في la vidéo. c'est bon bon. c'est bon bon. دوك تشوفوا هكذا. دوك هذا علاش حبيت نديرها شوية sombre لهنايا alors que ال clavier noir؟ parce que ال clavier هذا rétro-éclairé، واش معناتها؟ يشعل الضوء. donc دوك تشوفوا شغل l'ambiance تاع les lumières تاعو كيفاش راح يكون. هذيك ما نقدموهاش تاع ال flower هذيك؟ flower، ايه، bien sûr، bien sûr، bien sûr، bien sûr. شوف، flower هذا c'est un détail شباب، و même temps راح كي نبداو راح نديرو شغل هكذا des mouvements هكذا، راح تزيد تبان اكثر. donc voilà، راح نبلاصي ال clavier مع الماك تاعي باش تشوفوا نعيطوا لكم. هذا يروح mode avion هذا. احمد على راك تشوف شنو يهضر، شوف ما حبش ينحي trafic باش ما تخسرش كادر. نسيي برك، نسيي، من بعد نعيط لك، انا نخدم صح، ايه من بعد نعيط لك. 2020 اخترعنا les AirPods والناس مازالوا يهضروا هكا. Bon، درك رانا خدمنا شوية les vidéos كيفاش زعما les fonctions تاعو تاع الضوء كيفاش يديروا، ومازال دوك نديروا les photos. دوك les photos نضويوها لازم. لازم الضوء، دوك في les photos لازم الضوء. وين؟ Bon l'équipe، دوكا رانا نصورو في الظلمه، طفينا كاع الضوء parce que ال clavier rétro-éclairé يشعل الضوء. الحاج منا راه يصور. شوف يوسف، على بالي انت ماشي ال spécialité تاعك تاع les produits، بصح زعما واش تقدر تنصحنا باش نصوروا les produits مليح؟ Les produits مليحة. واش لازم باش تصور حاجة image مليح؟ Image مليحه، شوف، لازم لك deux softbox، pas plus، parce que دوكا التليفونات كاع يصوروا مليح، كاع راهم c'est de la full HD، كاع 1080 p 24 FPS، ما عندك ما تزيد. Deux softbox c'est top de top. Après الناس اللي ما عندهمش les moyens باش softbox، bon هاد ال softbox يدير واحد 900,000. كاين الناس اللي ما عندهمش les moyens، bricoler، par exemple تصيب هذوك les lumières عند ال quincaillerie، هذوك تاع ال LED ولا، راك فاهم، فيهم la lumière soft، هذوك شحال راه يدير؟ واحد 100 200 الف، تشري واحد زوج كدا، تقدر تضوي بهم bien. واش عندك par exemple زعما كتضوي في هاد العفسة فلاور، عندك deux lumières كيما هكذا، واحدة troisième، pas plus. هذا واش تحتاج. Donc اللي يحتاج لي واش شنو ثاني واش تحتاج؟ اللي تخدم تليفون تحتاج واحد كيما هذا، c'est nécessaire، مش يعاونك بزاف، تلعب به كيما هكذا، تخدم plan. Donc voilà. يا خويا هذه يعطيك الصحة. Merci beaucoup، j'espère que قضيتوا معنا وقت شباب باش ما كناش ثقال عليكم. و واش راح نقول لكم، قريب ان شاء الله فيديو جديد في la chaîne YouTube تاعي.